ماشي كل مرة غادي تكون الظروف الجوية في صالحك. خاصك تكون قادر تنفذ ال mission ديالك في الليل، في النهار، في الجو صافي، حتى في الظروف الجوية الصعبة. تخيل معايا خاصك دير strike mission في جو عاصفي وبالظلام الحالك في الليل. حنا ما كنتسناوش الجو يتحسن ولا القمر يضوي مزيان باش دير ال mission ديالك. حتى في هاد الظروف هادو low altitude flight خصها تبقى سلسه ودقيقه. ولكن كيفاش كنقدروا نديروا هادشي كامل؟ الجواب كاين في جوج انظمة مهمين بزاف: ال navigation pod and TFR. ال navigation pod اللي غنخدموا به هو هذا. انا باش ما نطولش عليكم ما غاديش ندخل في التفاصيل بزاف. هذا ال pod هذا هو اللي كيعاون الطيارة على انها تمشي في علو منخفض، في وسط الجبال وفي وسط التضاريس، في وسط الضباب ويكون الجو خايب، وحتى فوق من البحر، لا بالليل لا بالنهار. هذا هو ال pod اللي كيدير هذه الخدمة هذه. انت ما كتشوفش، ولكن هذا ال pod كيشوف، وهو اللي كيتحكم في الطياره. الا كان جبل قدامه عطية انت شحال ديال l'altitude بغيتي يخلي بينك وبين l'obstacle، هو كيتكلف بكل شيء، les modes ديالو، كلشي ديالو. هذاك الشيء غادي نهضروا عليه دابا، خليكم معايا. Yes, ma'am, we'll be clear and 23 and 4. 1 and 2 would both be official. Okay، حنا في F16 block 42. الناس اللي غتسولني واش TFR كاين في DCS، كاين البعابع في ال DCS. DCS ما صيبوا حتى هذاك ال targeting pods اللي كاينين، حتى داك الرادار عندهم باقي كارثي، خليهم يبقاو ناعسين تما. Anyways، غادي نجيو لل checklist، واحد الحوايج اللي خصك ديرهم قبل ما تخدم TFR. اول حاجة هي ال radar altimeter خصو يكون خدام، حيت هو كيخدم بال radar altimeter. وثاني حاجة هنايا، تاكد ال switch هادي راه خاصة به، manual terrain following follow up، هادي خصها تكون enable. غنهضروا على ال modes ديالو. كنجيو ال MFD، كتورك على اي bouton هنايا، صافي، وكتمشي لل TFR، ها هو terrain following radar. هاد ال pod هذا راه ما فيهش غير TFR، فيه حتى ال FLIR، تنشرحوه مرة اخرى. هنا غيبانوا لك بزاف ديال les options. غادي نمشيو لهاد ال column هذا ونهضروا عليه. هذا 1500، 300، 200، very low clearance. هاد very low clearance كنخدموا بها في حاله واحده، ملي كنمشيو فوق البحر. ملي كتمشي فوق البحر كتخدم بهادي. كاين 200 feet، تخلي لك ال clearance ديال 200 feet، 300 feet، 500 feet. انا كنخدم ب 300 feet. اش كيعني 300 feet؟ Donc الا كانوا les obstacles قدامك، كانوا الجبال، هي ديما كتخلي 300 feet بينك وبين اي obstacle. الرادار ديالها كيقرا الجبل اللي قدامك وكتمشي حتى كتقرب ليه، كتطلع، وديما كتخلي 300 ديال ال clearance. ملي كتطلع كتفوت وكتعاود تهبط، ترجع من وراه وتعاود تخبى عاوتاني بال terrain، وديما كتخلي بينك وبين الارض 300 feet، وكتعتمد على ال radar altimeter. علاش قلت لكم ال radar altimeter؟ راه هو باش كتخدم، هي باش كتاخذ ال readings ديالها باش تحكم في الطياره. وهاد ال TFR راه فيه manual mode و automatic mode، تقدر تخدم به manual، تقدر تخدم به اوتوماتيك. انا كنخدم بهم بجوج، غالبا كنخليه اوتوماتيك حيت كنبدا خدام في ال ICP ما كنساليش. هنا كي غتلقى عندك des options هنايا، كاين hard وكاين سموث وكاين soft. هذا هو الطريقة اللي كتحرك بها الطيارة وكتغياجي l'obstacle اللي قدامها. حنا ديما خذ مثال، كاين جبل قدامك، الا درت soft هي كتديتيكتي الجبل من البعيد وكتبدا تطلع تدريجيا بشوية باش ما تستريسيكش نتايا ك pilot. انت باقي ما وصلتيش لل target area، خاصك ما غاديش تبدا دير too many Gs. كتشوف الجبل وكتبدا تطلع بشويه، ملي كتفوتو حتى كتفوت كتبدا تهبط بشويه، كتهبط soft. كاين smooth، smooth حتى هي بحالها بحال soft، المهم كاين اختلاف قليل بيناتهم. ولكن هنا فين كاين الاختلاف الكبير وهو hard. ملي كندخلو ال target area كنديرو hard، يعني كتمشي حتى كتوصل l'obstacle عاد كتطلع، كدير كتبولي Gs بزاف، تمشي حتى كتقرب l'obstacle، كتبولي Gs، كتطلع، كتفوت l'obstacle معاك، كتفوتو automatiquement دغيا كتهبط. وهذا الشيء كيستريسيك انت ك pilot، ولكن ديك الساعة كتكون في وسط ال target area وداك الشيء اللي خصو يدار. كتمشي حتى كتوصل عاد كتطلع بعنف وكتهبط بعنف. هنا كاينين ثلاثة ديال المودات. Norm mode، الا كليكيتي على normal كتخدم normal. هاد normal هذا كنستعملوه ملي كيكون الجو زوين، كيكون الجو زوين صافي كنستعملو normal. هاد low probability of interception هادي كنخدموها ملي ما كنبغيوش هاد ال pod هذا يطلق الموجات ديال الرادار ديالو، حيت غير التقطها العدو وغادي تكشف البلاصة ديالك فين كاين. Donc كنكليكيو عليه هنايا، كتاثر واحد شوية على ال performance ديالو، ما كيبقاش يشوف بعيد، ولكن في نفس الوقت كتبقى متخفي. كنجيو لهذا، هذا WX هذا خاص هو اللي غنخدمو به اليوم. ما كتخدم به الا الا كان الضباب كثيف وكان الجو خايب، حيت هذا ال mode هذا كيفلتري ما بين الضباب والسحاب وكيفلتري ما بين ال terrain، كيفرق بيناتهم بجوج. الا درتي normal وكان الضباب بحال دابا اليوم، راكم شفتوا راه كاين الضباب بزاف وكاين السحاب، ما يمكنش ليا نخدم ب normal. الا خدمت بال normal غادي ال TFR كيشوف سحابه قداش هي، كيحسبها على اساس انه جبل وكيبغي يتفاداها، وهنا كيطرا واحد ال conflit ما بين ال TFR وما بين ال radar altimeter وما بين هذاك ال input اللي انت عاطيه 300 feet. هو كيشوف في جبل قدامه، هو كيصحابو جبل، هو كيراه غير سحابه وكيبغي éviter. المهم دابا نديرو take off ديالنا ونجربو كيفاش كيخدم. Let's go. انتم الخوت كتشوفوا راه ما كتبان ليا حتى شي حاجه، واخا ندير ال night vision ما غيبان والو. شفتوا الرؤية منعدمة دابا، حيت انا باقي ما وصلتش للبلاصه اللي فيها الجبال، ولكن ملي غنوصلوا ليها غادي نجربوا بعدا ال very low clearance هنايا. Okay، كنخدموا ال autopilot عادي. الله الله، كنخدموا ال autopilot عادي normal ياك، وكنجيو لل TFR ديالنا كنديرو very low clearance وكنكليكيو على، sorry، كنكليكيو على ال mode ديال اليوم، حيت قلنا على حساب الجو غادي نديرو هذا weather. غنكليكيو عليه، صافي، ها هي الطيارة غتهبط automatically وغتهبط very low clearance. ها هي اوتوماتيك، ها هي هابطه، راهي مازال كتقلب، ولكن لا صافي فتنا البحر. غادي ندير 300، صافي، ها هي automatiquement. شوفوا معايا، ها هي خلات 300 feet. شتيها؟ ديما غتخلي 300 feet. حنا normalement ها هي الرؤية كيفاش دايره، شتيها؟ السرعة ما خصهاش تهبط على 350، ديما خلي speed اكثر من 300. ال TFR كيخدم في speed طالعه بزاف، الا هبطتي speed راه غادي يطلع لك واحد ال message هنايا، غتكتب لك هنايا ال limit. الا طلعت لك هنا limit عرف راه speed ديالك ناقصه بزاف. حنا ما كنشوفوا والو، ولكن الرادار خدام كيشوف التضاريس وكيطلع وكيهبط على حسب التضاريس. انا داير لي hard، داك الطيارة كتحرك بعنف. هانتوما هذا بالنسبة للاوتوماتيك، انا نوريكم ال manual كيفاش كيخدم. هانتوما شوفوا الرعب، ها. Altitude. شفتي؟ Altitude. دابا حيت انا داير hard راه هو داك الجبل ما غاديش تطلع حتى توصل ليه عاد غادي تطلع. وغادي نوريكم soft كيفاش غادي تتصرف. هي شتي، غتمشي حتى لعندو وغتطلع، une fois غادي تفوتو وغادي تهبط بالزربه. هانتوما هي ديما كتقلب على 300، هاي شفتوها، هاي غتهبط، شفتيها؟ شفتيها كي هبطات؟ شفتيها؟ انا غادي ندير ليها soft، خليها سموث. شوف سموث كيفاش داير. لاحظوا معايا دابا G meter، كتشوف l'obstacle من اي اي كتشوف l'obstacle من بعيد وكتصرف، ماشي كتمشي حتى لعندو عاد كتطلع ولا كتهبط. Altitude. Pull up. Pull up. كيفاش pull up؟ راه انت اللي محكمة. تقدر دير pilote automatique حتى ال heading ديال الطيارة حتى لهنايا ال roll، الا هبطتيه لهنايا selected steer point راه غتمشي اوتوماتيك. راه طالع هنا standby، اذا راه خدام. Okay، بالنسبة لل manual كنحيدو ال autopilot، ها هو غادي نحيد ال autopilot. شوفوا شنو غيوقع ملي غنحيد ال autopilot ولا واحد rectangle. شتيه دابا انا اللي سايق الطيارة، دابا داك ال rectangle خصك ديما ال flight path marker تتبعو بال rectangle. شتيه الا هبط هبط، الا طلع تبعو، كتثق فيه ثقة عمياء، كتثق فيه ثقة تامة. شفتيه؟ Pull up. Pull up. فين ما مشى سير معاه، واخا ما كتشوف والو ال TFR راه خدام داير خدمته. لاحظوا راه 300 هي 300. Altitude. Pull up. Pull up. Pull ديما up. تبعوها، Pull ديما up. تبعو. الا طلع طلع، الا هبط هبط. هادي هي ال manual mode، شفتوه؟ انا خدام دابا بيدي. انا غنعاود نشوف، شفتيه؟ راه داك Altitude. ال rectangle راه بدا كيطلع، شتي؟ Altitude. ها هو انا تابعو. لا الله، هذا الشيء غيعميني هذا البرق هذا. Pull up. Pull up. نرجعو اوتوماتيك، ها هو خدام automatique. Altitude. بحال هكا Altitude. كنكونو طرنا في ال low altitude، في التضاريس يكونوا الجبال، ما كيهمك حتى شي حاجه، نتايا كتخدم TFR وهو كيتكلف. بغيتي نزيدو في l'altitude، بغيتي تنقص في l'altitude، كتنقصو بحال هكا. ولا دابا 200 feet، ها انتم لاحظوا معايا هاي في 200 feet. شا Altitude. Pull up. الطياره Pull ديما up. غتحاول تخلي 300 feet، وال speed ديما تخليوها طالعه. Altitude. Altitude. Pull up. Pull up. ملي كنساليو منو كنكليكيو على standby، كنديرو standby كنطفيو صافي مبقاش خدام. OK فاهمين؟ كان معكم لوبو، see you guys.